بسم الله الرحمن الرحيم. معكم مهندس مصطفى محمود. اليوم ان شاء الله برحب بيكم يا اولاد في منهج IGC منهج كمبيوتر ساينس لطلاب وطالبات IGCSE. اليوم ان شاء الله سيجن 29 وما زلنا في شابتر 6 وبنتكلم اليوم عن السكندري ستورج هارد ديسك درايف ال HDD. هارد ديسك درايف او القرص الصلب بالعربي زي ما بيقولوا، يعني ده بيبقى انترنال جوه السي بي يو او جوه الكمبيوتر نفسه. خد بالك ان في ريموفبل ديسك وفي هارد ديسك. الهارد ديسك درايف يبقى احنا بنتكلم على انترنال الايه السي بي يو او انترنال في الكمبيوتر. هارد ديسك درايف properly still the most common method used to store data in computer on a computer. خد بالك الحته هنا بيقول لك data is stored in digital format on a magnetic surface. طريقه تخزين الداتا في الهارد ديسك درايف غير الريموفبل ستورج ديفايس زي ما نشوف بعد كده. هي عباره عن ماجنتيك سيرفيس وبتبدا تستور الداتا على بلاترز كده او اسطوانات كده as they frequently called، بنسميها بلاترز. The hard disk drive will have number of platters. عندك مجموعه من البلاترز كده فوق بعض، تمام؟ والبلاترز دي بتتقرا من خلال هيد which spin at about 7000 time second. يعني هي بتقدر ان هي تسبن او تدور بمعدل ايه 7000 times في الثانيه. البلاترز دي a number of read write head can access all the surface in a disk drive. Normally each platter will have two surfaces. كل بلاتر بيبقى عندك فيه ايه؟ تو سيرفيس. يعني ايه؟ في وشين، يعني زي ما بيقولوا، او وجهتين، الواجهه اللي فوق واللي تحت. which used to be stored data، بنستخدمها عشان نخزن الايه؟ الداتا. these read write head، طبعا خد بالك من كلمه هيد دي، اللي بيريد اند رايت الداتا can move very quickly. احنا نشوف كمان شويه فيديو كده لذيذ عن موضوع الهارد ديسك درايف وطريقه شغله. يعني بيبقى معانا فيه هيد كده صغير بيقدر ان هو ايه؟ يريد ويرايت الداتا. تمام؟ كويكلي، بشكل بسرعه جدا. typically they can move from the center، وبيتحرك ايه؟ من السنتر للايدج اوف ذا ديسك على شكل سيكتور، طبعا زي ما هنشوف بعد كده. data is stored، طريقه تخزين الداتا بتبقى stored in a tracks. يعني ايه؟ احنا عندنا البلاترز عباره عن بلاترز كده، بيبقى في سيركلز جواه او تراكس. طيب والتراكس دي متقسمه الى سيكتورز، تمام؟ سيكتورز، قطاعات. وعمليه تخزين الداتا بتبقى متخزنه على هيئه سيكتورز وتراكس. برضو ازاي؟ مش واضح الموضوع. will contain fixed number of bytes. التراكس والسيكتورز دي هي اللي بتكون البايتس اللي موجوده. unfortunately الهارد ديسك درايف have very slow. طبعا العمليه دي بتؤدي لبطء شديد جدا في عمليه الريدنج والرايتنج والاكسسنج الداتا compared to فور اكزامبل الرام طبعا زي ما شفناها من في السيجن اللي فاتت. وعمليه الريدنج والرايت لان بيعتمد على ايه؟ على دايود والكتريك سيركت، فانت مش محتاج ماجنتيك اند دي ماجنتيك للداتا في الرام، فبيبقى الاكسس داتا بيبقى اسرع شويه من الهارد ديسك درايف، لان انت بتحتاج هنا اكتويتر او اجهزه بقى عشان ايه؟ تريد وترايد البلوك اوف داتا. This means large number of hard disk movement. الحركه الزياده ديت affects latency، بيبقى فيها بطء جدا. They become very inefficiency، لان في انتظار وفتره كده بيبقى فيها الليتنسي. خد بالك المصطلح latency ده مهم جدا. ده اللي هو التايم بيريود ايه؟ ديلي. latency defined as the time it takes to specific block of data on a data track to return. بيجي دايما في الامتحان الليتنسي ده to rotate around read and write hard ahead. Uses will sometimes minimize the effects of latency. الاستخدامات بتاعه الهارد ديسك دي اليوزرز دايما بيلاحظ حته الليتنسي دي، بيلاحظها كتير جدا لما يبقى هارد ديسك درايف. خد بالك ان السوليد ستيت درايف بيبقى مختلف شويه في الحته دي، في حته الليتنسي بيبقى اسرع. when they see message such as a please wait، ساعات وانت بتعمل moving الفايلز مثلا او copying الفايل from
بليس تو بليس هتلاقي فيه البروجرس بار بتاعنا اللي معروف دوت اللي هو بيبقى فيه ايه بار كده وفي داتا موفينج بيقول لك بليز ويت انتل داتا ايه موفينج او انتل داتا ديليتد. دايما في الهارد ديسك درايف ممكن تلاقي المسج دي ايه appears on your monitor او on your screen، ودي شيء سيء جدا في موضوع الهارد ديسك درايف. طيب تعالوا نشوف الفيديو ده بيتكلم عن الايه الهارد ديسك درايف وشغله. تعالوا نشوف مع بعض الفيديو. Video on binary, I explained how two-state transistors are used to represent binary numbers composing data. In this video, I will explain a different way that binary data is stored, which is on a spinning disk drive. Now, if you haven't seen my video on binary, or if you don't exactly know how binary works, احنا اتكلمنا عن موضوع الباينري ووركس والدايودز وترانزستورز مع الرام. احنا هنا هنتكلم عن الهارد ديسك. it might help to check that video out after this one to give you some context. So we know that computer data is all stored in binary, something that can have two states, which is interpreted as a 1 or a 0. How does a spinning disk achieve this, and what advantages does a spinning disk have over the microtransistor method? The answer to how is essentially just with magnets. Magnets. The spinning disk in your hard drive contains what is known as ferromagnetic طبعا ده بلاتر اهو قدامنا. material. Put simply, that means it can be magnetically charged. Your hard drive is divided into billions of tiny little magnetic regions. شوف هو هنا عمل فوكس قوي وزومينج على المagnetic فيلد او المagnetic بليس اللي موجوده على البلاترز. Each magnetic region can have its polarity changed to be positive and negative. المغناطيسيه طبعا احنا عارفين north وساوث positive ونيجاتيف. or negative. Therefore a طبعا دي بترانسليتد تو ايه 1 and 0 لان احنا المطلوب عندنا الداتا في الكمبيوتر 1 and 0. ازاي نترجمها؟ من خلال الماجنتيك داتا ان انت عندك في جزء معمول له نورث وجزء ثاني ساوث او بلس اند ماينس في المغناطيسيه كده يعني. single region is used to represent a single digit of binary. Typically وده بيريبريزنت الايه single digit of binary data. a positive charge represents a 1 while a negative charge represents a 0. The disk is placed on a central spindle. spindle يعني ايه؟ فيها هو بيرتكز على محور عشان يحصل ايه الدوران او rotation of ايه platters. spins around causing the disk to spin around. Meanwhile, an actuator arm is placed on top. تعالى بقى ده الهيد اهو داخل في التو فيسز او الدبل فيس فوق وتحت زي ما انت شايف كده. ده الهيد ده شكله عامل ازاي بقى من قدام؟ هيبدا يعمل فوكس عليه. This arm has the ability to send. ادي الارم اهي او الدراع. شوف في ايه جزء بيبدا يريد الداتا ويرايت يعمل ماجنتيك اند دي ماجنتيك للداتا على السيرفيس بتاعه الايه البلاترز للهارد ديسك. عايز يتشارج فبيبدا بوزيتيف، ديسشارج نيجاتيف. احنا عايزين داتا 1 and 0. ability to interpret the ones that are already there. This is known as reading and writing information. When you install a program or download a picture to your computer's hard drive, the actuator arm leaves a long path. اهو شوف عمال يعمل ايه نيجاتيف اند بوزيتيف. ده الهيد يعني عامل فوكس على الايه العناصر بشكل صغير جدا يعني. طبعا المغناطيسيه دي ما بتطيرش يعني، مش مجرد ان انا عملت تيرن اوف للكمبيوتر الماجنتيك دي هتروح يعني، لا هي بتبقى ثابته لحد ما الهيد يبدا يقراها بعد كده. يبقى اذا الهيد ده بيعمل يبدا يريد ورايت في نفس الوقت. بس في جزء خاص بالريدنج وجزء خاص بالرايتنج زي ما نشوف كمان شويه. That's writing information. The writing. You run said program or load said picture, the actuator goes back to where it put that pattern of magnetic charges, interprets it, and sends it back. Reading بقى نفس الشيء، بيبدأ يشوف الداتا يقراها. Back to your CPU or RAM or wherever it's needed for quick access. This is the reading process. Before moving on, I'd like to make a side. الرايتنج بالهيد بيبدأ يرايت على الايه؟ البلاترز نفسه أو السيرفيس بتاعت الهارد ديسك. ريدنج بيريد الماجنتيك فيلد او الماجنتيك داتا اللي موجوده على السيرفيس. هيوضحها بشكل اكتر كمان. احنا عندنا مالتيبل سبيننج ديسك each with their own actuator arm. بيبقى فيه اكتويتر. خدنا الاكتويتر اعتقد، لا ده في الاي سي تي. الاكتويتر دي ده الجهاز نفسه اللي هو الديفايس نفسه اللي هو ايه بيتحرك، ده اللي هو الهيد نفسه يعني شوف عندك الهيد ده الهيد مرتكز على اكتويتر. الاكتويتر مرتبط بالموتور، الموتور بيحرك الاكتويتر دي
بيعمل لها سويتش اون اند اوف عشان يحصل ريدنج بحركه سريعه جدا يعني. ودي البلاتس اهي. Additionally, a disk can have information stored on either side of it. So each في other sides يعني في الجنبين في الوجهين. disk has an actuator arm for both sides. For both Lastly, sides. many modern hard drives have a different part of the actuator arm, read and write. هو الهيد نفسه فيه جزئين او عنصرين، واحد للريدنج وواحد للرايتنج. Allowing things to be loaded from and onto the drive at the same time. بيتحركوا في Now نفس we know الوقت. how data is stored on and read from a ازاي بقى disk. الداتا بتتخزن؟ But with all of the files and programs stored on your hard drive, how does it know where physically on your hard drive it stored that pattern of magnetic charges? The hard drive has two methods of doing this. One is with what is known as a cache. The other is with what is known as a file allocation table. First, let's talk about the file allocation. خد بالك الجزئيه دي مش شارحها في الكتاب، بس دي تعتبر يعني الحته الصغيره دي معلومات اضافيه. ازاي عمليه القرايه والكتابه؟ يعني انت بتسيف الداتا على الهارد ديسك في سيكتورز وفي تراكس، بس ازاي تقراها وبتعرفها ازاي؟ من خلال حاجه اسمها الفايل الوكيشن تيبل. الفايل الوكيشن تيبل ده بيبقى موجود على تراكس معينه في الفيرست تراك في الهارد ديسك زي ما نشوف كمان شويه. The disk of a hard drive is divided into several different organizational areas. We mentioned regions are the small, tiny parts that each represent a digit of binary. Now, tracks are essentially concentric rings around the drive, which the regions can be stored on. Each track is divided into segments called sectors. Sectors. الجزئية دي قالها في الكتاب إن أنت التراكس متقسمة لسيكتورز. طب والسيكتورز متخزن فيها الداتا. Sectors are grouped into what's called a cluster. Whenever you install a group of sector اسمها cluster. طيب ماشي برضو عشان اوصل ازاي للداتا. Program or store data on a disk. The write head on the actuator arm stores the data there. And بيبدأ الهيد اهوت يستور الداتا على جزء معين، على كلاستر معينة او على سيكتور معين. طيب وبعدين في نفس الوقت then immediately afterwards يروح يخزن مكانها فين؟ في الفايل الوكيشن تيبل. It's a smaller, easier to access piece of data. الاكسس بتاعتها موجوده في الفايل الوكيشن It تيبل. know generally which track and cluster it stored the data on. عشان يعرف هي متخزنه فين يروح يخزنها في جزء كده اسمه الفايل الوكيشن تيبل في التراك الاولاني. Later when you go to load that data back up, the reader head first check. عشان اقرا الداتا بروح الاول على الفايل الوكيشن تيبل، اعرف مكانها فين في الهارد ديسك واروح على مكانها بالظبط. يعني مثلا مكانها موجود في تراك 13 كلاستر 52. طبعا كل تراك ليه رقم، انت تراك 1 تراك 2 تراك 3 كل تراك عليه كلاستر موجوده او سيكتور معين، وكل سيكتور ليه كلاستر. فكل داتا متخزنه ليها تعرف المابنج بتاعها في الفايل الوكيشن تيبل اللي موجود هنا. الهيد بيروح على الفايل الوكيشن تيبل يعرف مكانها ويتحرك عليها. واضحه يا ولاد؟ واضحه يا عمرو؟ واضح هذا بس. Looking for and read it. Now let's talk about the cache. This works very similarly to the file allocation table, but with a significantly more precise map to where that data was stored. دي طريقه ثانيه للسيفنج الداتا، وان انت ازاي تفايند ال place of data in the hard disk. طريقه اسمها الكاش. Therefore resulting in significantly faster loading times. A cache can be stored on the hard drive itself, in your RAM, or even in the CPU. Caches are made when your computer identifies information that needs to be accessed very quickly and very frequently, such as if you imported a video file into a video editing program or a photo into Photoshop. The data is still stored on your hard drive, but because your CPU has a cache knowing exactly where on the hard drive it is, it can be accessed and loaded into RAM very quickly. So that pretty much wraps up the fundamentals of how a hard drive stores data. Now let's address the question of why. Why use something that is essentially a hyper-advanced record player when we have solid-state technology? All the other binary data in your computer is stored using microtransistors, small switches that don't move and can be accessed much faster without having to wait for a spinning disk to finish a revolution. Well, what disk drives lack in speed, they make up for in space. طبعا دي من عيوبه ان هو slow speed وهاي capacity، بس دي ميزه. يعني هو بيقول لك الاحمر ده والريد لاينز دي او ريد هايلايت دي ان هي عيوب سلو سبيد، بس مميزاته ان هاي كاباسيتي بياخد مساحه كبيره عن الريموفبل ديسك زي ما هنشوف كمان شويه. ايه كمان؟ microtransistors are, they don't compare to the magnetically charged. لو قارنت ما بين الترانزستور والمagnetic ستورج
بيبقى الاكسس تايم في الترانزستور اسرع. طبعا ده في شغل الرام، يعني لو قارنتها comparison between الهارد ديسك والرام. regions on a disk drive. And while microtransistors get smaller every year, so do these magnetic regions. Currently, the average solid-state hard drives have about a 500 gigabyte capacity. For the same price, you can get a spinning disk hard drive that will have about a 3000 gigabyte capacity. دي بالنسبه لعيوب الهارد ديسك بالمقارنه لمميزات السوليد ستيت. اسف، مميزات الهارد ديسك بالمقارنه مع السوليد ستيت ان هي لور برايس، يعني انك ممكن تشتري يو كان باي 3000 جيجا بايت من هارد ديسك ارخص من 5 او بنفس سعر الايه ال 500 جيجا بايت. The optimal setup for a modern computer is to have a solid-state drive for your operating system and programs to be installed on, and to then have a large capacity spinning disk drive to have all the data that those programs reference stored on. I personally have a 500 gigabyte solid-state drive that excels in speed, which I run my operating system and my programs from, and 3 spinning disk hard drives, each with about a 3000 gig capacity, which I store all my data on. So that's the basics of how hard drives work. Like with anything related to computers, وده طبعا يعني لخص الموضوع الهارد ديسك درايف، واتكلم شويه عن السوليد ستيت درايف زي ما هنشوف كمان شويه. السوليد ستيت درايف اول ما بدا قال لك الليتنسي اللي هي فتره الانتظار او التايم بيريد ويتد او ديليد تايم فور ريدنج الداتا از ان ايشيو. دي تعتبر مشكله جدا في الهارد ديسك درايف. لما جينا في السوليد ستيت as described earlier, السوليد ستيت درايف remove this issue. خلاص ما عادتش موجوده بقى فتره الانتظار، لان ما فيش هيدز بتبدا تقرا ده الكلام كله ايه. ما فيش موفينج بارتس زي الهارد ديسك درايف عشان يريتريف الداتا او في السيم ريت. they don't rely on magnetic properties، ما بيعتمدش على موضوع المagnetic properties دي. الماست كومون تايب اوف سوليد ستيت شغاله بنظام ايه بقى؟ device store data by controlling movement of electrons within NAND chip. هنشوف كمان شويه فكره السوليد ستيت درايفز دي ان انت بتخزن الداتا في حاجه اسمها الكيجز او مخازن الالكترونات. مش بتخزن بطريقه ماجنتيك، لا انت بتخزن الداتا في كيجز كده، وبتستخدم كنترولد جيتس او اللي هي الناند جيت. طبعا في ناند وفي نور. الناند بيقول لك هنا ان الناند دي بتستخدم في الريدنج والرايتنج يعني within الشيب. this effectively produced نون فولاتايل، وبالتالي العمليه الستورنج برضو بتبقى نون فولاتايل، ما بتروحش يعني، مش شغل الرام يعني، وتقدر ان انت ريرايتابل الداتا عليها بطريقه سهله. هو هنا بيوضح لك فكره التراكس والسيكتور يعني في الايمج دي او في الفيجر ده. however number of solid state storage device sometimes use electronically erasable programmable او read only memory. هي بتستخدم تقنيه الريد اونلي ميموري او نفس اسلوب او تقنيه الريد اونلي ميموري تكنولوجي. the main difference، الفرق الوحيد ان اليوزنج اوف نور تشيب. يعني ايه النور تشيب دي؟ في تشيبس بتتصنع بالنور جيتس وفي تشيب بالناند جيت. احنا في الريد او الروم او الاي بي روم بتتصنع بالايه الالكترونيكالي اريزبل بروجرامبل، او الروم بتتصنع بالايه بالنور، ودي بتبقى اغلى شويه. this makes them faster operation. النور بتبقى اسرع لان دايره النور بتبقى اسرع من دايره الايه الناند. faster operation but device using الاي بي روم بيشتغل بالايه بالناند لان هي بتبقى ارخص. طبعا اي بي روم allow data to be read and erased single byte at the time. خد بالك ان انت مش مطلوب منك ان انت تعرف تفصيلات العمليه دي، لكن هو هنا بدأ يتكلم عن الناند والنور بشكل شويه بسيط عشان يوضح لك ان ايه عمليات الريدنج والرايتنج بالنور اسرع ولكن اغلى شويه. NAND only allow blocks of data to read or erased. This makes اما النور لا ده انت ريدنج بس. This makes the EEPROM technology more useful for certain application where data need to access or erase bite size chunk. برضه رجع هنا قال لك because of the cost of application، التكاليف اللي هي المانيفاكتشرنج اوف ناند use الناند تكنولوجي تعتبر ايه شويه low price than النور. The two types of usually distinguished. الفرق ما بين الناند الفلاش والاي بي روم
هو فكره الناند والنور، الناند والنور كتكنولوجي للمانيفاكتشر يعني. طيب تعالوا برضو نشوف يعني طريقه عمل الايه او هاو داز ات ورك الايه السوليد ستيت درايف في الفيديو البسيط اللي معانا ده. في الفيديو ده هنشوف فكره الايه، في الفيديو اللي معانا ده هنشوف فكره السوليد ستيت ستورج، بنخزن ازاي الداتا في الفلاش ميموري او اي سوليد ستيت ستورج. Smartphones can store 128 gigabytes, and this solid-state drive can store 1 terabyte of data, and it all happens inside this microchip right here. If this 1 terabyte solid-state drive were full of movies and TV shows, it would take about 3 weeks of non-stop binging to watch them all. So how can this incredibly small microchip fit such an insane amount of content? To understand that, we've got to zoom into a nanoscopic view of the insides. هو بدأ يعمل زومينج عشان نشوف الداتا دي متخزنه فين، متخزنه في كيجز كذا او عمليه مخازن مقفول عليها الكترونات متخزنه في مخازن معينه، مش زي شغل المagnetic، لا الموضوع هنا مختلف وافضل شويه. In here, we can see an individual memory cell called charge trap flash. charge trap flash يعني سجن او مخازن الايه الشحنات، شحنات الكترونيه. ازاي برضو شايف الجزء ده هتشوف دلوقتي متخزنه فيها الالكترونز. يحصل تشارجنج لتراب معينه في جزء كده، الداتا دي ما بتتفرغش بسهوله يعني، لا مقفول عليها. Few extra electrons are a 1 1 1 while a lot of electrons are a 0. الكترونز متخزنه. طبعا انت ممكن تشبه الكلام ده زي البطاريه، التشارجنج البطاريه نفسها، ازاي البطاريه الصغيره دي متخزن عليها كهرباء او الكتريستي ازاي وما بتتفرغش، نفس الشيء اسلوب زيه برضو الالكترونز تشارج تريب. 0 0 وبالتالي انا محتاج في الاخر 1 and 0. Trapped electrons have other 3-bit designations. Measuring this value doesn't change the amount of electrons, and once electrons are placed on the charge trap, they stay trapped there for years. بتظل الداتا او الالكترونز دي متخزنه ليرز، لسنوات طويله، ما بتتفرغش الشحنات اللي موجوده جواها. However, when the memory cell is erased, لما يحصل بقى erased او تيجي تعمل ديليت او فورمات للريموف الفلاش ديسك دي، بتعمل ايه؟ بتعمل انشارج او بتفضي الداتا اللي موجوده في الشحنه اللي موجوده في الايه في التراب دي. The electrons are forcibly removed. To reach a terabyte of storage capacity in a single chip, this memory cell is copied, and it's copied a lot. شوف بقى تخيل معايا ان الداتا دي كم 1 and 0 معمول لها كوبي لروز اند كولمز بالشكل اللي قدامك ده. First, these memory cells are stacked 100 layers tall. 100 layers tall. شوف كم لاير بالطول. And then these stacks of cells are copied 40,000 40,000 column. يا كل طبعا لاير بتخزن داتا قد ايه؟ شوف هيقول لك دلوقتي، هيشبهها لك بشيت اكسل. across, which is then copied 50,000 rows down. 50,000 rows down. You can kind of think of it طول في عرض في ارتفاع للداتا. as a 3D Excel spreadsheet. تخيل معايا لو عندك 3D اكسل شيت، كل شيت where the values can only be 0 to 7, and this spreadsheet has 40,000 columns 40,000 column by 50,000 rows. و 50,000 rows. تخيل كده لو معايا شيت واحده، شيت اكسل يعني 40,000 column و 50,000 rows. ونزل الداتا دي، طبعا كل سلايه بيبقى فيها 1 and 0. نزل بقى الشيتس دي، اضربها في بعض. And then there are 100 different spreadsheets. و 100 different sheet تحت بعض. شوف كم داتا هتتخزن. Stacked in layers, one on top of another. In order to isolate and determine which row and layer to write to or read from, control gate selectors are used. ادي الكنترول جيتس بقى اللي هي حته الناند والنور. في حاله الاي اي بي روم بنستخدم الايه النور، في حاله الفلاش ميموري بنستخدم الناند. دي عباره عن جيتس عشان تبدا تستخدم الجوريثم معين للريدنج والرايتنج للداتا.
connectors are used along. بس لما بتيجي في الامتحان بيتكلم لك الديفرنس بين الناند والنور، يبقى انت اليوزابيلتي بتاعت الناند فين حته بالظبط وهي والنور، والديفرنس بين ناند اند نور في التشيبست برايس. We're going to zoom out to the view that we had earlier. تعالى بقى اعمل زوم اوت عشان ترجع للشيب نفسها. Here's the 3D array of charge شكلها عامل trap ازاي؟ flash cells and control gates that we were just looking at. This is a massive layout of memory cells, but engineers didn't stop there. In order to fit more capacity, they copied this layout onto the other side and then copied it 8 times again and crammed it all into a single microchip. And that's it. 3 weeks of non-stop binging movies and TV squeezed into a microchip the size of a dime. Watch our follow-up episode to get a complete and in-depth understanding as to how everything that I just talked about works. هو طبعا يعني وضح الموضوع بشكل جميل قوي وبشكل مبسط سويتبل مع السيلبس اللي معانا. طيب اذا دلوقتي لو اتكلمنا عن لو عملنا سمرايز كده للديفرنس بتوين او البنفيت اوف SSD rather than الهارد ديسك درايف، هنلاقي ان في مميزات جميله قوي. they are more reliable. ممكن مفيش عناصر او موفمنت بارت زي الهارد ديسك درايف، بالتالي انت تقدر تعتمد عليه بشكل كبير جدا reliable. وكمان تاني نقطه، خد بالك النقط دي مهمه بتيجي في الامتحان، they are considerably lighter، خفيف في الاستخدام عن الهارد ديسك درايف which makes them suitable for laptop. وبالتالي ده مناسب جدا مع شغل اللابتوب او اي ديفايس يعتبر portable device. They don't have to get up to speed. يعني ايه get up to speed؟ before they work properly. يعني انت عندك الهارد ديسك بيبقى الهيد في وضع سايلنت او وضع ساكن، لما تطلب منه داتا بيبدا الهيد يتحرك او يموفمنت. هنا في موضوع السوليد ستيت انت مش محتاج حته السيت اب تو سبيد دي بيفور ورك بروبلي. they have برضه low power consumption، استهلاك كهرباء، لان انت لما يبقى عندك في موفمنت بارت يبقى انت في باور كونسبشن بيبقى عالي جدا. اما هنا في السوليد ستيت مفيش الحته دي. they run much cooler than الهارد ديسك. بالتالي انت طالما مفيش موفمنت بارت برضه يبقى انت مش محتاج كولر او مش محتاج تهويه او مش محتاج عناصر او فان مثلا عشان تبدا تكول الديفايس نفسه. they last point again make them very suitable for laptop computer. انت اجهزه اللابتوب نفسها او الديفايس دي مش محتاج ان انت تركب فانز مثلا عشان تكول الكلام ده، فالتشارجبل داتا اللي موجوده في الاس اس دي افضل في حته الكولر. كمان because they have no moving part they are very thin، بيبقى شكله صغير جدا وحجمه صغير، ده زي ما قلنا suitable for laptop. الداتا اكسس، ودي اهم نقطه، considerably faster than الهارد ديسك، faster than الهارد ديسك درايف. طب ايه اسوأ او ايه عيوب الدروباك اوف اس اس دي؟ هنا بيقول لك اللونجيفيتي. اللونجيفيتي يعني ايه؟ العمر الزمني بتاع التكنولوجيا دي. مالها؟ السوليد ستيت درايف considerability او conservatively rated only 20 جيجا بايت written operation. يعني ممكن ان انت تخزن 20 جيجا بايت iteration by over 3 years period. يعني لو انت قلت هتخزن كل يوم سيفد داتا 20 جيجا على السوليد ستيت درايف لمده 3 year، كل يوم تخزن عليها، العمليه دي بتقلل الانديورنس او العمر الزمني الخاص بالديفايس نفسه. يعني ممكن بعد 3 years تلاقي الاس اس دي خلاص اللونجيفيتي بتاعته خلاص تعتبر انتهت. طبعا مين اللي هيخزن 20 جيجا every day for 3 years period؟ مفيش حد بيعمل الحركه دي، فبالتالي انت مش معقوله بعد 3 سنين هيبوظ. ده لو استخدام كتير. طبعا for this reason، عشان السبب دوت، خد بالك من حته مهمه جدا، الاس اس دي تكنولوجي ما ينفعش ان احنا نستخدمها على سيرفرات على الانترنت مثلا، او سيرفرات بتبقى فيها الداتا اكسس كتير والداتا ريد رايت كتير جدا، لان ده هيؤدي الى عمرها الزمني هيقل. This operation take place every day، لأن كل يوم وكل ثانية طبعا في معدلات داتا بتتخزن بشكل كبير، ولكن احنا بنستخدم الهارد ديسك. This issue being addressed by number of manufacturers improve the durability of these solid state system. طبعا الشركات او المصانع او المانيفاكتشرز اللي بتصنع السوليد ستيت
درايف بيحاولوا ان هم يهندلوا او يعالجوا الايشو ديت في الفترات اللي جايه. احنا هنتوقف النهارده يا ولاد عند النقطه دي، وهنكمل ان شاء الله في الدرس الجاي على خير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.